هل فعلا هيتم استبدال عالية بمريم؟ وهل عالية هتقرر الهروب وتسيب تشيهان يكملوا قصة الحب القديمة مع مريم؟ التسريبات بتقول إن دور عالية قرب على النهاية، لكن هل ده حقيقي؟ وتشيهان هل هيقدر يعترف بحبه قبل فوات الأوان؟ ولا هيفضل خايف من الخسارة؟ مش بس كده، عندنا كمان تسريبات قوية من موقع التصوير وظهور مفاجئ لوالدة علياه، وكمان اللحظة اللي هتغير كل حاجة لما يعرف أجمل السر الخطير. بس استنوا، الحقيقة الكاملة للي حصل في زفاف تشيهان ومريم، وهل عالية هتغادر ودورها هينتهي بعد ظهور مريم؟ هنكشف كل ده في آخر الفيديو، فما تتحركوش ولا ثانية، كملوا معايا للنهاية عشان تعرفوا الحقيقة الكاملة والمفاجأة اللي محدش كان متوقعها. لكن قبل أي حاجة، ياريت نوصل الفيديو ل1000 لايك، لأن دعمكم هو اللي بيخليني أستمر. قولولي رأيكم في الكومنتات ونتناقش مع بعض عن اللي ممكن يحصل في الحلقة الجاية. واللي لسه جديد معانا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد أول بأول. ويلا نبدأ. ارتفاع الرايات الأسبوعي للحلقة من مسلسل المدينة البعيدة حقق نجاحات كبيرة في تركيا والوطن العربي، وزي ما شفنا دموع تشيهان والتأثير اللي كان في آخر الحلقة كلنا تأثرنا معاه. تشيهان قال لعالية: مريم هي حبي الوحيد، وده معناه، وأحب أوضح للجميع، إن تشيهان كان يقصد إن مريم كانت حبيبته في الماضي، لكن من وقت ما وصلت عالية مشاعره اتلخبطت وحس بحبه وغيرته عليها. وزي ما شفنا في كذا مشهد تقربوا منها طول الحلقة كان واضح، لكنه بيخفي مشاعره لأنه خايف من خسارتها. زي ما قال لعالية: الإنسان يحب من سيخسره، وأنا أخاف من الخسارة. خوفه من مشاعره وخوفه من إنه يخسر. عالية أقوى من إنه يعترف بحبه، وزي ما صداقات لاحظت وقالت: أنت بتحب عالية، وكل ده بياخدنا لنقطة واحدة، الاعتراف بحبه هيكون في الحلقات الجاية. تابعوا التحليل للنهاية عشان هنكتشف مع بعض هل عالية هتغادر المسلسل وتيجي مكانها مريم؟ وهتعرفوا هل تشيهان هيقدر يحب عالية ويعترف بمشاعره تجاهها؟ أما عن التسريبات الجديدة فالمفاجآت بقت أكثر تشويقاً من أي وقت فات. الممثلة مينا تعرضت لإصابة في يدها بعد مشهد المطعم مع أوغور، وتم نقلها فوراً للمستشفى، وده خلى الكواليس تشهد توتراً كبيراً، خاصة إن المشهد كان مليان انفعالات قوية. لكن الصدمة الحقيقية إن مينا مش هتسكت وهتبدأ تنفيذ خطة انتقام قوية. مش بس كده، بل هتتعاون مع عالية لمحاولة إبعاد عالية عن تشيهان بأي طريقة، وده معناه إن الحلقات الجاية هتشهد مؤامرات خطيرة وصراعات هتقلب القصة تماماً. أما بالنسبة لأوغور فالتسريبات بتقول إنه هيغادر بعد حلقتين، لكن السؤال الكبير: هل تشيهان هو اللي هيتخلص منه؟ أنا شخصياً أتوقع إن أوغور هيغادر البلد بعد قرار عالية النهائي لما تقرر تبقى مع تشيهان رغم السر الكبير اللي تعرفه عن أجمل، وده هيقلب الأحداث تماماً. أما المفاجأة الكبرى فهي الأخبار عن انفصال أوزكان، وده معناه إن العلاقة بين نارا وأوزكان هتنتهي، وهنشوف بداية قصة حب جديدة بين شاهين ونارا. أما عن ديمير فاللي جاي في الأحداث هيكشف حقيقته بشكل أعمق. ديمير مش هيأذي زيرين لأنه في الأساس مش شخص مؤذي، ورغم إنه كان بيظهر بملامح باردة إلا إنه ضحية الحب. بعد صدمته القوية لما اكتشف إنه كان بيحب من طرف واحد مشاعره اتكسرت وبدأ يمشي وراء وهم الانتقام، لكنه عمره ما كان شرير بجد. أما عن المشهد القوي اللي جاي لنا فهو بين ديمير وتشيهان، والمفاجأة إن تشيهان هيعترف أخيراً إن شيداء عمرها ما طلبت الطلاق، وإنها كانت بتحبه بصدق، لكن الظروف هي اللي فرقتهم. ووقتها ديمير هيحس بالهزيمة وهيستسلم للحقيقة اللي هرب منها طول الوقت، وده هيكون بداية النهاية لرحلة انتقامه، وهيقرر إنه يتخلى عن خططه وينفصل عن زيرين، لأنه في النهاية ما كانش بيحبها ولا كان بينهم أي مشاعر حقيقية، مجرد لعبة انتقام ضاعت منه. وبكده التسريبات اللي كانت بتقول إن قصة حب هتحصل بين زيرين وديمير طلعت مش صحيحة، وكل المؤشرات بتقول إن ديمير هيخرج خالي، ولا انتقام ولا حب، بس مجرد راجل ضيع مشاعره في الطريق الغلط. ظهور فكرية أما عالية في نهاية الحلقة القادمة هيكون مفاجأة، وممكن يكون ده السبب اللي هيمنع عالية ودينيز من الهروب، خاصة بعد ما تشوف والدتها اللي تخلت عنها زمان. كمان تشيهان هيحاول يمنعها من الهروب، وده هيزيد التوتر في الأحداث. عالية مش حاسة بالأمان بعد ما اكتشفت إن بوران هو ابن أجمل ودينيز يبقى حفيد أجمل. ممكن صداقات تتعاون مع عالية لإخفاء السر ده،
خصوصاً إنها هتحكي لها عن علاقتها القديمة بأجمل وإنه خدعها في الماضي. ده ممكن يخلي عالية تتعاطف معاها وتقرر ويبقى السر بينهم وبين شيهان ويخفوا عن الجميع. لكن مع ظهور والدي عالية الأمور هتتقلب في القصر وهتحارب صداقات، ووقتها هتخبر أجمل إن دينيز هو حفيده. من هنا أجمل هيبدأ حرب ضد البورة، وده هيشعل الأحداث أكتر. شيهان شخصية معقدة مليانة مشاعر متناقضة، وده بسبب تجاربه السابقة. خوفه من الحب والتعلق نابع من خوفه العميق من الخسارة. التجارب اللي مر بيها خاصة مع مريم خلت عنده رهبة من إنه يفقد الأشخاص اللي بيحبهم. شفنا شيهان وهو بيحاول يكبت مشاعره تجاه عالية، وده بسبب خوفه من إنه يتعلق بيها وبعدين يخسرها. الخوف ده مش بس نابع من تجربة مريم، لكن كمان من خوفه الدائم من الفقدان. التجارب دي خلت شيهان يبني حواجز حول قلبه، وبيحاول دايماً يتجنب التعلق العاطفي عشان ما يحسش بألم الفقدان تاني. رجوع مريم. في الحلقة الجاية شيهان هيقرر إنه يحكي لعالية الحقيقة اللي خباها عنها طول الفترة اللي فاتت، وخصوصاً اللي حصل في زفافه مع مريم، الحقيقة اللي هتصدم عالية. شيهان هيحكي لعالية إن بوران كان بيبحث عن قاتل والده وانتقم منه وتخلص منه. قررت تهربه لكندا حفاظاً عليه من أي خطر. لكن بعد ما سافر قابل عالية وبعدها اتجوزها، وهنا نبدأ نعرف إن علاقتهم من البداية كانت مبنية على أسرار وغموض. مريم وقرار مغادرتها. أما عن مريم فعائلتها كانوا خايفين عليها بسبب الأحداث وقرروا إنهم يغادروا ماردين لحمايتها. لكن الصدمة الكبرى إنها هتواجه شيهان بكلام هيهز كيانه. هتقوله حمل عيلتك أكبر مني ومنك. وهنا مريم بتاخد قرار مصيري وتسيب شيهان بسبب الانتقام اللي مسيطر على حياته. سر خوف شيهان من الخسارة. وهنا بنرجع لخوف شيهان المستمر من إنه يحب حد ويتعلق بيه وبعدين يخسره، زي ما حصل مع مريم. الفلاش باك اللي هيظهر في الحلقة الجاية هيكشف القصة الكاملة لأول مرة. هل هترجع مريم للمسلسل؟ حالياً مفيش تأكيد إذا كانت مريم هترجع في الأحداث الجاية، لكن ظهورها في أي وقت ممكن يقلب الدنيا ويفتح باب جديد للصراع في حياة شيهان. أما عن الخبر المنتشر عن إن عالية هتغادر المسلسل وهيتم استبدالها بمريم، مجرد تسريبات غير صحيحة تماماً. القصة ما زالت مستمرة، وعالية دورها مهم جداً في الأحداث الجاية. ليه استحالت عالية تسيب شيهان؟ 1. عالية مش هتهرب من شيهان زي ما حصل مع مريم، وده الفرق الكبير بينهم. بالعكس، هتثبت له إنها بتحبه وهتكون جنبه في كل الصراعات اللي جاية. هيبدأ يتعلق بيها أكتر بعد ما يكتشف إنها مختلفة عن مريم وإنها مش هتتخلى عنه بسهولة. علاقة شيهان وعالية محبوبة جداً بين الفانز، والتناغم بينهم هو أكتر حاجة خلت الجمهور متعلق بالمسلسل. فمستحيل الإنتاج ياخد خطوة بتغيير القصة بالشكل ده. يعني باختصار، مفيش انفصال لعالية ومفيش استبدال ليها بمريم. القصة لسه فيها أحداث قوية، وحب شيهان وعالية هيفضل مستمر ويتطور أكتر في الحلقات الجاية. قولولي رأيكم في اللي هيحصل بين شيهان وعالية، وهل فعلاً هتعترف بحبها ليه وتكمل معاه رغم كل الأسرار؟ استنوني في الفيديو الجاي مع تحليل أقوى وأحداث مشوقة أكتر. سلام.